اخوان المغاربه، تحياتي لكم، حياكم الله اينما كنتم في جميع بقاع العالم. كنا شفنا هذا الراجل هذا في وسائل التواصل اللي تسرقت منه السيارة ديالو مسكين، وانتم كتشوفوا الاخوان ديالي كيبكي وكيدمي القلب صراحه. والله العظيم الا ما كاينش اللي شاف هذه الحركات وهذه من المغربي الحر وما بكاش حتى هو. انتم كتشوفوا كما كيشير في الطريق على السيارة باش شي سيارة توقف له باش يتباع السيارة ديالو المسروق. اللي بغينا مع هذا الفيديو اخو الاخوان ديالي هو المغاربة كلهم الكرماء الشرفاء يتعاونوا معاه على الاقل هي دي السيارة ديالو، على الاقل درهم الواحد 40 مليون ولا 30 مليون مغربي، درهم الواحد راها تغنيها الاخوان ديالي، ماشي غتشري له احسن سيارة نشريوها له. وهذا تحدي من المغاربة الشرفاء اللي كيبينوا وما كتصعب عليهم حتى حاجة على التعاون لبعضهم البعض في جميع المحن. نعم جميع المحن، ملي كيوقفوا المغاربة وكيديروا اليد في اليد كيتحداو العالم الاخوان ديالي. فالف تحية لجميع المغاربة اينما كنتم. وهذا السيد هذا بغينا نشريو له كما قال الاخ المبروك اللي دار معاه فيديو سيارة قبل.